شه كوثر، محلى ريحتك. يطيب ريحتك يا اختي. توا فقت بيا ولا من قبيلة؟ من قبيلة نقول لك. من قبيلة وانت تشمشم. على كل حال ميرسي يا در، انت بركة لاحظتوا البنات الكل لاحظوا. لا البنات الكل. لا الكلنا شميناها ريحه. عجبتكم برشا؟ oui صح. على كل حال نقول لكم ميرسي ليكم وميرسي زاد ال Oriflame، هما اللي خرجوا البارفان هذيا نتاعهم So Fever. ياسر سخونة البارفان هذيا، جذابة تهبل، هي 50 سنتيلتر، عملتها Oriflame للنساء اللي يحبوا الريحة اللي تكون شرقية وقويه، وانا منهم، انا نحب البارفان القوي. علاش ريحتها هذه قوية هكايا؟ على خاطرها à base de gingembre. من المكونات اللي موجودة في البارفان الزنجبيل هذا، اللي هو تعرفوا زنجبيل كله معناها هكا يحيي يفيق ينشط قوي بالكدا بالكدا، هذيك علاش تدوم وقت طويل البارفان هذه. و So Fever هذه بارفان مش غالية، سومها معقول على الاخر، نتاع شتاء ونتاع الليل، معناها توا وقتها، توا تنجموا تستعملوها. ال prix نتاعها كما قلنا معقول، وهي 50 سنتيلتر وبارفان مش eau de toilette، donc هايلة ياسر ياسر معقولة. اللي يحب يهدي كما دليل، ما يحبش حاجة هكا اللي في مقدوره معناها، وفي نفس الوقت قيمتها باهيه وبنينه وفاوحه، ويتمتع يهدي ويتمتع بالريحه البنينه كي مرته تعملها، وهي زاد تنجم تهدي له البارفان كيف كيف So Fever نتاع الرجال واللي هي 75 سنتيلتر، يدلوا في الرجال اللي 75 سنتيلتر. حلو ياسر. وال flacon ياسر مزيان نتاعها، على خاطر دبوزه في forme المراة، بنينه ياسر، تحطها في ساكك مزيانه هايلة برشا برشا. على كل حال ما تخافوش، تو بعد نهديكم دبوزه دبوزه Oriflame، عطاوني stock وقالوا لي اعطي للبنات cadeau. علينا. انا قبيلة حكيت على ال parfum So Fever نتاع Oriflame. قلت على حاجة متكونه منها البارفان هذيا، donc ال parfum So Fever à base de quoi؟ شنو هو الحاجة اللي مكونة منها البارفان؟ حاجة من حاجات. زنجبيل. زنجبيل، ومبروك عليك يا خوله، مبروك. d'ailleurs باش تربحها انت البارفان في ال lot هذايا، عندك lot من عند Oriflame، اسمع فيه، فيه البارفان هذايا So Fever، وفيه crème pour le corps هذيا يللا ريحتها كي تعملها انت تبدا تمشي في الشارع العباد طايحة دايخه. ريحتها بنينه ياسر ياسر، معمولة بالكرموس بال figue. وعندك يا للا هذايا lait pour le corps، ال crème معمولة بالكرموس، والكريم هذيا معمولة بال huile d'argan، زيت الارجان اللي هو من اروع ما يكون كي تبدا في الشتاء توا ال peau نتاعك شيحه على الاخر تستعملو يهبل. donc اغزر لي تفوح روحك وال peau نتاعك تبدا hydratée. وعندك يا للا ال BB crème هذيا The One، هي كريم تعملها لوجهك teintée شوية، معناها ما تستعملش ال fond de teint، تبدا وجهك يهبل naturel مزيانه فاوحه، حسيلو الدور. Voilà. Belle et naturelle. Oriflame, la multinationale suédoise de produits cosmétiques, قدمت لكم Belle et naturelle. Oriflame, vos rêves, notre inspiration.